شفتوا البنات، انا هاد ال permis في الاول كانت كتجيني قاصحه، نقول بنادم سقط. عرفتوا علاش؟ حيت انا كنشوف راسي انسانه ذكيه، كنشوف راسي تغلبت على بزاف ديال الحوايج في الحياه. كنت كنقول لهم ال permis انا يغلبني، شتوني تنسوق وتنسوق مخيره، ولكن تنسوق ال automatique. ال manuel ما بغاتش تدخل ليا العقلي، تقاتلت معاها ما بغاتش تدخل ليا العقلي. دابا هذه ثالث مرة كندوز الامتحان. المرة الاولى بصح درت بزاف الاغلاط وشفت راسي درت الاغلاط واعترفت بهم. المرة الثانية باقا كاع ما راه مكيت الطوموبيل، قالت لي هبطي. وقع لي مشكل واحد، هو انني كنت في الهبطه وهربت بيا الطوموبيل شوية وفرانيت، بقيت كنحاول نرجع marche arrière وتعطلت باش اني نرجع marche arrière. كي تيكون فيك stress راه يدك تيكون تيترعدو ورجلك تيترعدو، ما داكشي كيهبط عليك من السما. هو يوقفوني بالخاطر مسكين داك الدري بصراحه، دار في ال aparcamiento اكثر من 2 دقائق، لان عندك الحق في 2 دقائق، دار اكثر من 2 دقائق. وكان دابا ملي كيبغي هو خصو يدور ال guidon هكا باش يرجع هكا، هو مسكين كان كيدور ال guidon هكا وترجع به الطوموبيل هكا، وكيبغي وكيدور لهاد الجهة وخصو يدور لهاد الجهة. عادي، انا ما لمتوش لان stress. دابا هو ماشي يقول لك راه بنادم راه مستريسي راه خايف. علاش ما نشوفوش حنا راه كيوقف في الضو الاحمر؟ علاش ما نشوفوش راه كيحترم القوانين كاملين، راه كيعرف يجر الطوموبيل، راه كيعرف يفراني، كيعرف يكسيري، كيشدوك من داك الغلط البسيط جدا اللي انت تديريه. انا نقول لكم الاغلاط اللي وقعوا لي اليوم باش حتى البنات اللي كيدوزوا يتفاداو هاد الاغلاط هادو. الاغلاط اللي درت انا اليوم عرفتي من قبيلة وانايا وجعلنا بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون، كنقرا على الطوموبيل. عرفت واحد سبحان الله العظيم، تنكون غاده مزيان حتى كتوصل الوقيته تاع الامتحان تيجيني stress، واحد stress ماشي عادي. دايما معايا وحق الله. شوف تخوات عليا القهوة ملي كنت جايه، خسر عييت، دخلت في العام الخامس خنكون جاية من تحت الارض. ايوا الحمد لله، يا ربي تنجحني، يا ربي تنجحني، يا ربي تنجحني، راني عييت، يا ربي تنجحني. والله العظيم الا كنتمنى ننجح غير حيت عييت. الفلوس كتعوض وكل شيء تيتعوض، الطاقة النفسية ديالي مابقاش. ايوا هادشي اللي عطا الله البنات، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا ما نكذبش عليكم، انا ما بقيتش نعصب راسي حتى على شي حاجة، parce que انا واحد الانسانة تنعصب راسي على كل شيء. نقدر دابا كنت في هاد اللحظة نبقى نبكي نبكي، انا حدي بكيت في الاول صافي بقى فيا الحال، ما بغيتش نسقط الصراحة، ولكن يا اسطى ماشي فنات الحياة. الحمد لله الحياة قدامي مازال طويلة. باقي واحد الراجل معنا كيدوز، تكون عنده على الاقل واحد 54 عام ومازال تيدوز ال permis، مازال ما نجحش. قبيلة معايا واحد الاسبانيوليه 5 المرات، هذه خامس مرة عندها. ماشي مسالة كلاخ ولا حيت حنا مغاربة مكلخين، والله واخا ما تكونش عندك. انا كاع الناس ما عندهمش اللغة ونجحوا. زهر ال permis، غير زهر. عندك الزهر راك تنجحي، ما عندكش الزهر، الزهر المعوج بحال ديالي انايا. الحمد لله الحمد لله، والله ما نعصب راسي، قسما بالله ما نتعصب عادي. الكراس انا عجبوني فني نشوف، ولكن المشكل اللي كاين هنا ما كاينش منهم بزاف، شفتي ما كاينش منهم بزاف. من عجبوني هاد الكريسيات حيت دابا انا جاي رمضان راكم عارفين ضروري خصني كراسة. هادو فنين ايوب، شو واعرين وباش زوينين ديال الوسخ. ها انت هذا راه ماشي هو هذاك، هذا راه شكل وهذاك شكل. شوفوا البنات، شوفوا على همزه، شوفوا هاد ال veilleuse هذا اورو، شوفوا عليه ديكور كيحمق. شوفوا الطبلة اورو ديال الحديد، هاد الكرسي اورو، هذا اورو، هذا اورو، هذا اورو. كلشي. والله حتى نجي، انا غنجي مع 6 الصباح. انا جيت حطني مع 6 الصباح. شوف اورو اورو، mira mira mira، شو هذا كله اورو. mira هذا ماشي همزه هذه، madre mía. Sí. El viernes. El viernes, mira. Lo van a poner a 1 euro. Para el viernes cuando venga se la lleva la gente. Ya. La han repartido para ellos. Yo vine aquí a las 6 de la mañana. Tienen que hacer la mañana pasa como el líder. El líder cuando tú vas a oferta, dice oferta tardía, ¿no? Cuando viene por la noche dice trabajadora se la han llevado. Es verdad. No hay nada. شوفوا البنات، شوفوا الهمزة، شوفوا هاد ال veilleuse هذا اورو. شو عليه ديكور كيحمق. شو هاد الطبلة اورو ديال الحديد، هاد الكرسي اورو، هذا اورو، هذا اورو، هذا اورو، كلشي. والله حتى نجي، انا غنجي مع 6 الصباح. انا جيت حطني مع 6 الصباح. شوف اورو اورو، mira mira mira، شو هذا كله اورو. mira هذا ماشي همزه هذه، madre mía. Sí. El viernes. El viernes, mira. Lo van a poner a 1 euro. Para el viernes cuando venga se la lleva la gente. Ya. La han repartido para ellos. Yo vine aquí a las 6 de la mañana. Tienen que hacer la mañana pasa como el líder. El líder cuando tú vas a oferta, dice oferta tardía, ¿no? Cuando viene por la noche dice trabajadora se la han llevado. Es verdad. No hay nada. دابا شريت الزيت انايا ديال المغرب، هذه ديال بني ملال، جابها لي واحد السيد كيبيعها هنايا وخديتها من عنده، وقلت لايوب غنجربوا الفرق ما بين الزيت ديال البلاد والزيت ديال هنايا. شوفوا هذا ديال بني ملال وشوفوا هذا. قلت ليه واحد الطريقة شفتها انا سيديروها، دارها واحد من المعصره، قال لهم هذه هي الزيت باش تعرفوا الزيت الخاطرة الحقيقية اللي ما مخلطاش من اللي مخلطه بالبيضه. هذه شوفوا ما تيخرجش الفلاش من هنايا، شفتوه؟ لان خاطره ما عندش فلاش منين يخرج. شوفوا هذه مزوعه، ها انتم شفتي هكا باش تجربوا الزيت. خرج لكم الفلاش من الفوق، قال لك تعرفوها مخلطه، ما خرجش لكم الفلاش ما خرجش لكم الفلاش من الفوق تعرفوها ما مخلطاش. الزيت معصوره حقيقية ما فيها لا تزوير لا والو. Thank you very much. مزوع. قالت لهم درت لنا واحد الشريميله ديال الحوت عسي بنينه، ودرت مطيشه مقلية، ودرت البصله مقلية وسميتو، ودرت الجبن. شوفوا صاوبت واحد الساندويتش كيحمق، كي جا كايوب واعر احسن من تاع الزنقة ياك. عرفتي شحال جا معلك وبنين، حط الارض قالك انا باقي كاع ما كليت. ها واحد اخر نصابو لك دابا واعر واعر، جا كيحمق معلك يا سلام. شوف تشهينا الساندويتشات، قلت والله تنديروهم اليوم. بصحة غداكم.